طبعا الرسالة دي مزعجة جدا لكل واحد مثلا مستخدم الويندوز وبيروح منه البن. بيقول له something happened and your pin isn't available. click here to set up your pin again. طب ايه المشكلة دي؟ لازم زي ما قلت لكم في الاول احنا متعودين ان احنا بنشرح المشكلة بالتفصيل ونعرف اسبابها، علشان قبل ما اخدك مثلا في عملية تصليح من غير ما تعرف ايه اللي حصل معاك بالظبط. المشكلة دي يا سيدي بتحصل بسبب مجموعة من الاخطاء، تمام؟ اللي هو بيكون مثلا تلف في ملفات النظام اللي هي السيستم فايلز ويحصل فيها كوربشن، ملفات مثلا بتاعه تسجيل الدخول، او مثلا ملفات خاصه بتسجيل الدخول بتاعه ويندوز هالو بتبوظ، فالويندوز بيعافر كده ومش بيعرف يقرا اللي هو البن. وفي برضه بتكون اغلب المشاكل بتحصل في مجلد اسمه ان جي سي المسؤول عن تخزين اللي هو البن بتاعك، تمام؟ المجلد ده ساعات كده بيكون فيه بيرميشن، البرميشن دي احيانا بتبوظ، وساعتها الويندوز بيهنج كده ويقول لك ان هو ما فيش اي بن. واحيانا مثلا بيكون انكمبليت ابديت، يعني مثلا بيكون عندك تحديث غلط، او احيانا مثلا التحديث ينزل ويتسطب فبيبوظ اللي هو اللوجن اتمبتس. واحيانا كده بيكون في تغيير مثلا في غيرت مايكروسوفت اكونت، لو غيرت الباسورد اونلاين وحصل فيه سينك او ديلي سينك اللي هي خطأ في المزامنة بينك وبين الباسورد اكونت، فبيحصل فيه مشاكل، خصوصا في مشكلة اللي هي تراستد بلاتفورم موديول، اللي هي مشكلة في التي بي ام. التي بي ام ده اللي ماسك مفاتيح التشفير يا جدعان في الجهاز، لو في ايرور يبقى البن كانه مش موجود على الجهاز، فعشان كده بتحصل حاجه بالشكل ده. وفي اغلب الاوقات بيكون برنامج الحمايه، وحل المشكله ممكن يكون باسلوب بسيط جدا، ان انت تعمل ستارت الجهاز وبتلاقي الموضوع يشتغل معاك. فانا هاخدك معايا ان شاء الله، تمام؟ هاخدك معايا كده في رحله. فبحاول تعمل ريستارت للجهاز بتاعك. مجرد ما بتعمل ريستارت بنيجي هنا وبنروح عاملين كلمه، نضغط على ريستارت، هنشوف المشكله اتحلت ولا لا. لو ما اتحلتش معاك المشكله بنروح داخلين بقى على اوبشن تاني، اللي هو استخدم your password instead. اعمل sign in option، وبتلاقي في حاجتين ظهروا لك هنا، في باسورد، تمام؟ وفي برضو اللي هو اونلاين. سيبك من البن، دخل الباسورد بتاع الحساب نفسه، ظبط معاك واشتغل معاك امين. ما اشتغلش معاك ما فيش مشاكل، هنروح برضو للحل اللي بعده، تمام؟ بتيجي هنا في الاول، ثواني بس كده، نعمل settings وتضغط على account، وبتروح على sign in option، تمام؟ وبتروح على بين ويندوز هالو، وتروح عامل اي فورجيت ماي بين. ده في حالة ان انت ظبط معاك ودخل معاك الجهاز ومش عايز تتعرض للموضوع ده تاني، فبتعمل الطريقة دي. طيب ما دخلتش من الاساس وبرضه لسه الخطأ عندك ومش عارف تدخل على الجهاز برضه بتاعك بسبب البين، هنتبع الموضوع الآتي، تمام؟ بنضغط أول حاجة على شيفت، خليك ضغط على شيفت ضغطة طويلة جدا، وبتروح رايح على علامة الباور دي اللي هي علامة الريستارت، وتروح دايس على كلمة ريستارت، وإيديك على الشيفت ما تتشالش غير لما تشوف الشاشة الزرقاء اللي هتظهر لك دلوقتي، تمام؟ أنا باخدك معايا كده في كل الحلول، بتظهر لك الشاشة الزرقاء دي، ما تخافش خالص. إحنا بس هنحاول بقدر الإمكان إن إحنا نلغي البين كود من هنا، من على السي ام دي. بندخل على ترابل شوت وبنختار ادفانسد اوبشن، وبنروح على حاجه اسمها كوماند برومت، تمام؟ بيروح فاتح لنا هنا. هنعمل ايه؟ هنعمل ديليت، اللي هو فاكرين الملف اللي قلت عليه اللي هو الان جي سي، هنحاول نمسحه علشان الجهاز اوتوماتيك يروح عامل ريسيت او يمسح الملفات الكوربت بتاعته ويستبدلها بملفات جديده. بنكتب ار دي مسافه على سلاش، وتاكد من السلاش رايت وليفت سلاش، وبتروح عامل اس ومسافه سلاش، وبتكتب كيو، وبنعمل سي كولومز، تمام؟ سلاش، ونكتب ويندوز، ونعمل سلاش، وبنكتب سيرفيس، تمام؟ ونكتب بي ار او اللي هو بروفايلز اللي هي سيرفيس بروفايلز، ونعمل سلاش، وبنكتب لوكال سيرفيس، وبنعمل سلاش، وبنكتب اب داتا اللي هو بيتخزن فيه، تكتبها بنفس الشكل اللي انا بعملها بالظبط، على سلاش لوكال، على سلاش مايكروسوفت، على سلاش ان دي سي. زي ما قلت لكم ان كل حاجه في الفولدر ده بتكون خاصه بالتشفير موجوده جوه الملف ده، فاحنا نحاول نمسحه علشان الجهاز يتعرف او يعمل له حاجه كده زي ريكرييت نيو ان دي سي. طيب بعد ما عملنا له ديليت، احنا كده ادينا له الامر ان هو يعمل ديليت، هنعمل كونتينيو للجهاز وهنشوف ان هو هيطلب مننا بين كود اور نوت، تمام؟ هيطلب مننا بين كود ولا لا. بندخل بقى بندخل هنا you want to sign in faster and more، تمام؟ ظبط معاك، تمام؟ اول ما يفتح معاك شايفين هيطلب منك ان انت تعمل نيو بين كود، ان انت تعمل assign نيو بين كود، وتكتب البين كود بتاعك وبتعمل اوكي وتدخل على الجهاز. طيب ما ظبطش معاك الموضوع ده، هتروح برضو على حل اخر، اللي هو بعد ما نعمل شيفت وريستارت وهجيلنا الشاشة الزرقاء دي من تاني،
فهنضغط على ترابل شوت ادفانسد اوبشن وهنعمل كوماند برومبت. المره دي هنعمل ايه؟ هنعمل سيستم تشيكر زي ما قلت لكم احيانا بيكون في ملفات غلط، فهنكتب SFC مسافه /scan ودي بتصلح الملفات اللي هي الكوربتد فايلز ان يور سيستم بتصلحه ونأمل ان هي تصلح لك برضو المشكله اللي موجوده عندك. طيب شايفين بيقول لك the system file repair changes will take effect after next boot. لازم تعمل ريستارت للجهاز علشان تتاكد ان كل حاجه اتصلحت معك. طيب تمام، بنقفلها، بندخل على كونتينيو. ظبطت معاك امين، كل سنه وانت طيب. ما ظبطتش معاك بتعيد نفس الخطوات، شيفت كتير، ريستارت، ولحد ما تظهر الشاشه الزرقاء. ومش عايز انا اقول كل مره نضغط شيفت وريستارت، خلاص عرفنا الشاشه الزرقاء بندخلها عن طريق الشيفت وبنعمل ريستارت ودينا على الشيفت فتره طويله. بندخل على الترابل شوت ادفانسد اوبشن، بندخل على الكوماند برومبت برضو، والمره دي هنعمل فورس باسورد لوجن ثرو ريجستري. ان احنا هنجبر الجهاز ان احنا نعمل له فورس تسجيل دخول على الريجستر عن طريق ملفات اللي هي الريجستر فايلز. هنكتب HKLM software /Microsoft NT اللي هي current version /password/device. تمام، وبعد كده بنعمل /v device password، وهكون سايب لك الامر ده كله اللي حوالي هتقعد تكتبه في 3 ايام، وبعد كده يقول لك the operation completed successfully. بعد ما يجيب لك كده بتقفل كده وبتدخل على continue. تمام، نفعت معك تمام، هيجيب لك انها تعمل ريسيت. طيب ما نفعتش معك هندخل برضو على الشاشه الزرقاء من تاني. تمام زي ما انتم شايفين، ما تخافش منها عادي. بس المره دي هنعمل خطوه اللي هو بعد احنا تعتبر كده ان احنا مشينا على كل الخطوات، فانت ما قدامكش غير بقى ان انت تعمل سيستم ريستور. وانا متاكد ان شاء الله هتظبط معاك من اول مره من الخطوات اللي احنا عملناها. بتدخل على ادفانسد اوبشن، بعد كده بندخل على سيستم ريستور، ونأمل ان الجهاز بتاعك عامل نسخه ريستور اللي هي استرجاع قبل ما يحصل الخطا ده. زي ما انت شايفين بيقول لي ان انت عملت انستول ريال تيك هاي ديفينيشن اديت درايفر، فبيرجع لي الجهاز بتاعي قبل ما عملت الانستول للدرايفر ده. فنأمل ان هو يحل لك المشكله. تمام، وانا ان شاء الله هيكون اتحلت عندك من زمان، بس انا بحب اخد كل الخطوات علشان ما فيش خطوه تكون ثابت او راحت كده. امانه علميه يعني، وعشان الامانه العلميه دي لازم تعمل لايك واشتراك للقناه. يلا يا جدعان، والفيديو ده وصله بقدر الامكان. طيب ما عملتش معاك برضو، هتيجي برضو على الشاشه الزرقاء دي، وده بيكون الحل الاخير ان انت تعمل ريسيت للبي سي بتاعك. تمام، هتعمل ريسيت للبي سي. على فكره ريسيت البي سي دي الناس بتشوفها ان هي مشكله كبيره، على فكره دي من اهم حاجه الانقاذ. ويمكن في الاصدار الجديد بتاع ويندوز 25 ان هم هيلغوا حاجه اسمها سيستم ريستور، وهيخلوك ان انت تعمل ريسيت بس الجهاز. هتعمل ترابل شوت وريسيت ذيس بي سي. ريسيت ذيس بي سي ممكن هيرجع لك الاعدادات الاصليه، بس هيمسح لك البرامج بس. كل الصور بتاعتك والبيرسونال فايلز هتكون موجوده من غير مشاكل. في عندك ريموف ايفريثينج اللي هو يعمل لك كلين انستول، تسطيب جديد، هيمسح لك كل حاجه حرفيا وهيسطب لك النسخه من جديد. فانت عندك اختيارين، يا اما تعمل كيب ماي فايلز اللي هو يمسح لك بس البرامج وهيخلي لك كل حاجه، الصور والدوكيومنت وكل حاجه موجوده تمام من غير اي مشاكل. وفي ريموف ايفريثينج، فانت شوف اللي بترتاح معاه وجرب الاثنين. جرب كيب ماي فايلز، ما نفعتش معاك جرب ريموف ايفريثينج. وكده يعني الموضوع على فكره سيت بي سي مهمه جدا وبتحل مشاكل كتير وبتلخص عليك وجع الدماغ بدل ما تروح تدخل على الانترنت وتحمل نسخه جديده من على موقع مايكروسوفت. ولو عندك برضو الموضوع ده وعايز تحمل نسخه جديده، انا برضو عامل فيديو للكلام ده كله من فروم زيرو تو هيرو. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه. وما تنساش من الصلاه على النبي قبل كل شيء، بحملك امانه تصلى على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم. واتمنى يكون الفيديو هنا يعجبكم، ولو ما عندكش حاجه تكتب فيها كومنت تنزل تصلي لي على النبي تحت عشان كلنا نتقاسم الاجر باذن الله.